جمهوري يا حبيب قلبي اللي وحشني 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 وحشني. عايز اكلمكم النهارده يا جماعه من قصه ذي القرنين من سوره الكهف. طبعا عارفين سوره الكهف اللي احنا المفروض بنقراها كل جمعه، واللي بيحفظ اول 10 ايات منها بيتحفظ من فتنه المسيح الدجال يعني. ربنا بيكرمه كده بيبعد عن فتنه المسيح الدجال، او اللي بيحفظ اول 10 ايات من سوره الكهف. ربنا يكرمنا جميعا يا رب كده ونحفظها ونداوم على قراءتها دايما، لان في نقطه برضه هقول لكم عليها كده في اخر الفيديو. جاي لكم النهارده اتكلم معاكم عن قصة ذي القرنين الملك الصالح اللي ربنا آتاه من كل شيء سببا، وإن هو كان عادل وإن هو كان كويس. وفاكرين القوم اللي هو عدى عليهم ولقاهم لا يكادون يفقهون قولا، اللي قالوا له الحقنا، ده احنا يأجوج ومأجوج خاربين الدنيا ومفسدين في الأرض وعاملين مخليين فينا ومبهدليننا معاهم، ما كانوش قادرين يتكلموا. فطبعا هم توسموا فيه خير، هو معاه جيشه وليه هيبته وملك برضه يعني، وراجل كان بيفتح في البلاد وبيغزو البلاد وكلام من ده كله. بس هو ايه، هم شافوه حد كويس فتوسموا فيه خير وراحوا اتكلموا معاه، قالوا له الحقنا واستنجدوا بيه وكلام من ده كله. قال لهم ايه؟ قال لهم ما مكنني فيه ربي خير، أعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. يعني بصوا من الآخر كده أنا ممكن أساعدكم وكل حاجة، وإن ربنا مديني خير وده كله فضل من ربنا يعني. فهو بيرجع الفضل في الأول في الآخر كله لربنا. دي أحلى حاجة. قال لهم إن أنا هساعدكم بكل حاجة، بس لازم عاينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم إيه سدا. أنا هعمل لكم سد، تمام، بس لازم إن أنتوا تجيبوا الطوب وتعملوا معايا وتجيبوا زبار الحديد اللي إحنا هنحطه ويسيح الحديد ويحطوا كلام من ده كله. خلاهم يشتغلوا معاه وشاركهم معاه وخلاهم يتعاونوا معاه في الحاجة دي، عشان يخليهم يعتمدوا على نفسهم بعد كده. يعني ده اللي أنا قريته وده اللي أنا فهمته، إن هو حب إن هو يخليهم يعتمدوا على نفسهم بعد كده، حب إن هو يخليهم يواجهوا أي مشكلة تقابلهم بعد كده في حياتهم، ما يهربوش ما يضعفوش كلام من ده كله. وفعلا ساعدهم وبنى السد فعلا، وقال لهم إيه إن السد ده هيفضل موجود لحد ما يجي وعد القيامة، لحد ما يجي يوم القيامة. وربنا هيجعله إيه دكاء، هيتهد كله. و... ودوت السد دوت رحمة من ربي يعني. احنا عملنا ده كله رحمة من ربي، حاجة من عند ربنا يعني، ده بيرجع لفضل ربنا. انتوا عارفين اسمع ان احنا كل ما بنقرا سورة الكهف يوم الجمعة السد ده بيزيد يعني بيقوى، بيتقوى، او مثلا بيفضل زي ما هو. لكن لو احنا بطلنا نقرا سورة الكهف يوم الجمعة وبعدنا عن القرآن والكلام من ده كله، بيبدأ قوم يأجوج ومأجوج ينخربوا في قلب السد، بحيث إن هم إيه يبدأوا يطلعوا بقى. فإحنا طول ما إحنا قريبين من القرآن وحافظين دايما على سورة الكهف في أي وقت، مش شرط سورة الكهف بس، القرآن كله عامة. طول ما إحنا إن شاء الله بخير وإن شاء الله يعني ربنا يستر علينا. إيه اللي أنا حابب أقول لكم يا جماعة، إن أنا هنا في القناة، أنا طالع عشانكم برضه، طالع عشان أساعدكم. بس أنا هنا اللي بعرض عليكم المساعدة، عايز اعمل معاكم واجب والله. نفسي ان انا اعمل خير كتير، ونفسي ان انا اساعد الناس كلها، نفسي ان انا افرح الناس، نفسي اكسبكم فلوس، نفسي اعمل لكم اي حاجه. بس في نفس الوقت انا عايزكم تساعدوني، عايزكم معايا. ايد على ايد بتساعد برضه، ايد لوحدها ما تسقفش، وايد على ايد بتساعد. فلو حابين تشتركوا معايا في القناه، يا مليون الف اهلا وسهلا، يا مليار الف اهلا وسهلا. وربنا كريم. اشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. يا رب يكون الفيديو عجبكم، الفكره وصلتكم. آه، أخوكم أكرم الشين. سلام.